السلام عليكم. كي راكم اخوتي؟ صافا؟ بونسوار مي فار مي سور. كنت نزابي لا تيلي هاكا نزابي كوم دابيتيد دي فوا نشوفوها هاكا. هي طحت في امير الشياطين يخطب، حكم ورقه ويقرا فيها ديفيسيلمون. هي شعبي العزيز، الارض الترابيه، تاتاتي تاتاتا، قاعد يخرط عليهم. هو ما على بالاش باللي مملكه بدون شعب. الشعب المغربي خوتنا، انت يا شعب راك مستعمر ومرك جايب خبر، داير لك ارضك ومرك جايب خبر. الصحراء هما من رجال راهم يحاربوا، راهم يجاهدوا على ارضهم. نو فرير صحراوي على بالهم بانهم يحاربوا في قريش. نو فرير صحراوي ربي ينصرهم على بالهم راهم يحاربوا في قوم لوط. نو فرير صحراوي ربي ينصرهم راهم يحاربوا في الصهيونيه اليهوديه. نو فرير صحراوي ربي ينصرهم راهم يحاربوا في الناس سي دي زيلمي دو الاسلام والمسلمين. حنايا لي زالجيريان لا قدر الله ما شاء، لي سولدا الجيريان ان شاء الله باذن الله الا دخلنا في حرب غادي ديروا في لسانكم نو زونفون لي سولدا الجيريان راهم تعسوا علينا الله يبارك في الارض في السماء في البحر. ديروا في لسانكم تدخل في حرب، ما غاديش تقتلوا المسلمين، غادي تقتلوا الكفار، غادي تقتلوا قريش، غادي تقتلوا الناس قوم لوط، وغادي تقتلوا الناس المنافقين. وربي قال المنافق درجه السفلى من الجهنم. هذه ديروها بيان في رسالكم. كيموت سولدا الجيري يروح الجنه، وكيموت سولدا ماروكان يروح لونفير، باسكو هذا قاعد بالسلاح ويديفوند في الصهيونيه اليهوديه، قاعد بالسلاح ويدافع على قوم لوط، قاعد بالسلاح ويدافع على واحد من يوسطة، قاعد بالسلاح ويدافع على الدعاره، قاعد بالسلاح ويدافع على ضد الشرف المغربيات. تنطق المقابل الناس تدافع على الاسلام، على العروبه، على التمازيغيين، على العرب وعلى الدين وعلى الاسلام. هذه ديروها بيان في لسانكم، باسكو هذا مثلا فرنسا. دونك غادي نقول لكم حاجه ما تعرفوهاش. اون فرنسا كاين 9 ملياردير، 9 ملياردير هما صحاب ال 440. هادو 9 ملياردير يكونترول 90% دو ميديا فرونسيز. 90% الاعلان هما يتحكموا فيه. هادو لي 9 ملياردير. كي رئيس جمهوريه تبون ربي ينصره، ينصر الناس اللي يخدموا معاه بكل عم يدافعوا بور اون فوا ابخي كي مات بومدين الله يرحمه. جانا واحد يشبه البومدين. انا كي قلت لكم دون باسي اون في ان امبارغو ايكونوميك قلت له ماروك، كيما قال لك بالدارجه نقولوا حجره تضرب بها عصفورين. لو غاز هذاك لو بلاين اللي راه كان يروح للمغرب entre 70 à 80% يروح لو غران جروب فرونسي. l'alimentation de l'énergie l'électricité كيبان لنا الغاز. دونك كي كان يفوت يروح للمروك كان يخلصوا لا تاكس دو ترافيرسي. كي واحد يقدر بلوطو يحطوا لوطوريت خيط بياج، وكانوا يدوا الغاز باطل 1 مليون دو كيب في العام، وكنا نبيعوا لهم لو غاز كي يكونوا يدوموندو بلوس نبيعوا لهم موان شير كو لو مارشي انترناسيونال، كنا نبيعوا اقل من المارشي تاع العالم. بصح اللي كانوا يستافدوا من الغاز ماشي الشعب المغربي، ما تغلطوش مساكين قدو قرعه عاشوها غاليه. اللي كانوا يستافدوا من الغاز لي غران جروب فرونسي، هما اللي ضلوا يعايروا في الدوله الجزائريه. هادو لي لوبي فرونسي مصحاب نقول بديك الدارجه كل الغله وسب المله. هادو لي جروب. كي رئيس تبون خمم بيان كوم يلفو، كي بلع الغاز عليهم ما كانش، دوك لو ماروك غادي يشري لو غاز دو لو مارشي انترناسيونال، يشري بلو تاريف مونديال، ما كان لا بورخسون لا باطل لا والو. سافي دير لي جروب فرونسي اللي يخدموا في فرنسا، لي جروب فرونسي اللي يخدموا في المروك، دونك ماتون لا كومبيتيتيف تاعهم كانوا يخدموا السلعه كي كانوا يخدموها كديهم يخلصوا الخدامه وكل شيء. غادي نفك بالدارجه باش تفهموني. يخلصوا الخدامه كانوا نجموا يصدروا السلعه تاعهم في افريقيا، لو كو تاعها موان شير
parce que l'énergie, elle est très importante, la consommation très beaucoup. Donc maintenant, qui a chaud l'énergie, dans long terme, tout de suite, dans long terme, dans 6 mois, dans 1, ça veut dire le coût de revient, la marchandise. Attends. La marchandise, les radis, ils sont loin, les produits, Renault, les grands groupes, tout ça, le coût de revient trop cher. Donc, le faïda ما كاش بزاف. وكي بلعنا l'espace aérien غادي نفهمكم la compagnie Air Royaume 49% les actionnaires Air France. Donc اللي كانوا يدوا طياره يدوا ليسكال في كازابلانكا يروحوا المالي والسينغال كوت ديفوار تو سا donc l'espace aérien كان بلع كي يديروا un grand tour. Donc le coût de billet ça coûte trop cher. Ça veut dire غادي يخسروا في le marché aérien civil. Donc les Sénégalais, les Maliens ont de l'escale à Casablanca, de préférence, et de l'escale à Alger. Ça coûte moins cher. Donc les Sénégalais, ils passent par Alger, ça coûte moins cher. Un exemple. Paris, Alger, Alger, Sénégal. Paris, Alger, Alger, Côte d'Ivoire. Ça coûte beaucoup moins cher le billet. Ben oui, la vie est chère avec le 2 ans. Ça veut dire la compagnie algérienne, bah, des معليش زائرية des دراهم. Effectivement. كي قال المينيستر ترونسبور بالك الحجاج يروحوا في البابور طون ميو يروحوا في البابور هذوك لي زافيون يخدموا لافريك. سي تري بيان سي تري بيان راكم تخموا غايه بيان سي مليح مليح بلادنا مليح. هي هذا المخزن غادي يغلط يخلص. قلت لكم انا عند العام اللي قلتها لكم اوني دو ان غير دبلوماتيك guerre économique où le chef zaïri il subit le terrorisme médiatique, le terrorisme, l'irhab al-i'lan. Donc le lobby français ما باش يحشم. الحمد لله كاين رجال في الجزائر غادي va comprendre maintenant غادي يهود السلوال. ومازال لا guerre économique elle s'arrête pas au Maroc غادي تروح للكوت ديفوار والسنغال وتروح. والحمد لله عندنا جيش قوي. كي يغلطوا يخلصوا. On est prêt pour tout. هذيك الرجال الجزائر باسكو لا فام الجيريان جابت الرجال في الجاهليه وتجيب الرجال كي جا الاسلام. كي قال لك ماكرون ما عندناش تاريخ. احنا عندنا تاريخ. كي كان مع السي نساء في الجاهليه كان جزائري وكي جا طارق بن زياد دار فتوح الاسلاميه زي ما نهضرش على شعب وامام المقراني ونجو حنا نهضروا بكل هو اللي حل. وكان جبل طارق مسمين عليه جبل طارق. وطارق بن زياد مش سي با ماروكان سي با تونيزيان سي با ماليان سي ان الجيريان. الحمد لله.